بتحاولي تريحي نفسك كتير بس مش عارفة ازاي تستريحي، الفيديو ده هيساعدك جدا، وكمان هتستمتعي بيه لانه يعتبر فلوج كده كتكوت صغنن. السلام عليكم، ازيكم؟ حابة صراحة ان انا اقول لكم ان دوت شكل الحياة الغير مثالية اللي بيحصل فيها لخبطة وبهدلة وحاجات كتير. ويمكن ده يكون من اهداف هذا الفلوج السريع، انه عادي ان البوتاجاز يتبهدل، عادي ان احنا نسيب الدنيا الدنيا عمالة كده بايظة خالص، مثلا المطبخ بايظ ونقعد كده نشرب كوباية قهوة، فنجان قهوة يعني، معلش عشان الكافيين ما يكونش كتير في روقان. فيا جماعة تصالحوا واعرفوا ان الحاجات اللي بتشوفوها على السوشيال ميديا مش حقيقية بجد. حقيقي بجد انه الطبيعي جدا ان الناس تكون حياتها مش مثالية. زمان قرأت في كتاب العادات السبع للناس الأكثر فعالية إن هدف مكتوب هو مجرد أمنية، وساعتها كنت صغيرة، تقريبا كنت في اعدادي. ومن ساعتها وانا بحاول ان انا اكتب اي حاجة في دماغي. يمكن مش دايما بلتزم، بس بجد حقيقي لما بلتزم بحس فرق كبير جدا. الهدف من كتابة قائمة المهام مثلا مش ان احنا يعني نوتر نفسنا، ولكن الهدف ان احنا نفضي دماغنا. ومش معنى ان انا مثلا كتبت 10 حاجات ان انا المفروض اعمل ال10 حاجات، بالعكس. اصلا عادي ممكن حاجات تتأجل لبكرة، بس فكرة ان الافكار اللي جوايا بقت على الورق بتفرق جدا في الضغط، بتفرق جدا في ان هي تقلل الضغط بالتحديد يعني. فلو انا هنصحكم نصيحة من الفيديو دوت، هي ان انتوا تكتبوا. على الاقل لما ترجعوا تاني هتبدأوا انكم تبصوا كده، تلاقوا ان الايام ما كانتش فاضية، وان حياتكم ما كانتش بتعدي كده وخلاص، وان كان في احداث بتحصل. بعد ما سبتكم مع فصل صغير كده هوت، اكتشفت ان الوقت اللي انا بقضيه بعيد عن التليفون وبعيد عن السوشيال ميديا وبعيد عن المقارنات، يا الله على كمية الهدوء والراحة. الوقت اللي انا مثلا بحاول بجد، لان انا فعلا وصلت لمرحلة صعبة من اني بمسك التليفون، وبحاول ان انا اتعافى من دوت من وقت للتاني. اكتشفت بقى ايه؟ ان الوقت اللي انا بحاول ان انا ابص فيه للسما، ابص فيه للزرع، اتامل فيه ازاي الزرع دوت، الزرعه دي كبرت ازاي، مثلا شجره التفاح ديت بدا يطلع لها غصن جديد دلوقتي لونه اخضر، بس ان شاء الله هيبقى لونه خشبي قريب لانه بيتصلب وكده. بتامل مثلا الورد يا جماعه اللي بيفتح الصبح مع الشمس وبيقفل بالليل، بجد مبهر مبهر قوي بجد، سبحان الله. التأمل في خلق الله من اكتر الحاجات اللي بتخليكي تستشعري عظمة ربنا سبحانه وتعالى. واخيرا ده كان ايس كوفي، وان شاء الله بقول لكم طريقته باذن الله. طيب نسيبنا بقى من الايس كوفي ونتكلم كده بهدوء، وفي نفس الوقت ما نطولش على بعض. احنا اتكلمنا في الفيديو دوت على حاجة مهمة جدا، وهي التأمل، والحاجة التانية وهي الكتابة. ازاي بقى نقدر نفعل الحاجتين دول في حياتنا من غير ما نضغط على نفسنا؟ بالنسبة لي التأمل فالموضوع سهل جدا. كل يوم لما تصحي من النوم، بدل ما تكون أول حاجة تعمليها أول ما تقومي هي إنك تمسكي التليفون، أول حاجة اعمليها هي إنك تبصي للسماء. لو ربنا كرمك وجنبك شجرة مثلا في محيطك أو كده، بصي على الشجرة ببساطة شديدة، تأملي فيها، تأملي في أوراقها، تأملي في السماء وإزاي ربنا رافع السماء ديت من غير عمدان، سبحانك يا رب. وبمرور الوقت هتبدأي تحسي وتستشعري معاني معينة انت ما كنتيش ابدا تتخيلي انك ممكن تحسي بالحاجات ديت اصلا في يوم من الايام، ان هي تيجي على بالك اصلا، سبحان الله. بس بجد التأمل هيعمل كده جدا في حياتك. الحاجة التانية وهي الكتابة. ازاي بقى هنبدأ ان احنا نمارس عادة الكتابة؟ هي ان احنا كل يوم هنكتب بس الثلاث اولويات المفروض ان احنا نعملهم النهاردة، مش اكتر من كده. 3 اولويات، والحاجة اللي نخلصها نعلم عليها كده تشيك، صح. الموضوع ده هيفرق جدا معاكم، خصوصا في احساسكم بالدوبامين، او ان انتوا تحسوا بتدفق الدوبامين، ويكون فعلا دوبامين صحي مش اي كلام يعني زي اللي بناخده من السوشيال ميديا. بس كده، اشوفكم الفيلم الجاي، مع السلامة.